يقول اكو زلمة سوى عملية بالمستشفى، يقول فبعد البنج ما صح. يقول الدكاترة بدأوا خافوا من الموضوع، ليش ما صح كذا، ناس تقول دخل بغيبوبة، ناس تقول كذا. يقول فاكو شايب وياهم، زلمة حكيم. يعرف للحكي. من الحلقة. قال لهم، يقول هم عنده مريض بالمستشفى، قال لهم هذا الزلمة يا اخوه من امه وابوه؟ قالوا له هذا اخوه. قال هم مخروا منه، جر السديه مالته وسطها، قال له افتر علي ثلاث مرات. الله. وقال له اخويا اخويا اخويا، وبالمره الثالثة تعال لزمه من ايده. يا عمة عيني، يا عمة عيني. يقول هو بدت الناس تشكك شنو هذا، لان تعرف الطب ما يتوافق ويا هاي العرفيات. يقول فافتر علي اخوه، قال له اخويا اخويا ثلاث مرات، يقولوا لزمه، يقول نشغ. الله الله. نشغ، صلوا على محمد وكذا وهالشكل. شنو هاي حجي صارت؟ قال هم الدم يفز على الدم. صدق. الدم يفز على الدم. على غير هسه تم تشوف اخوك والينه تركض بغير شعور، مو؟ طيب قدامه. فالدم يفز على الدم، على اخوه فز. صدق. فالاخو اليوم ما يقدر بثمن. والاخو هو للضيج. فقلت يا قلب من حكي الزالف يمر بيك، وحتى العسل يا لساني يمر بيك. اخيك لو صدق رادك يمر بيك ويقول لك حاضر اشتامر علي. البشر ما ينعرف بالثوب، تعرفه بطيب كلماته. صدق. صح المثل لما قال كل واحد ترى وذاته، يلاقيك بوجه فرحان مو يعطيك علباته. يا عمة عيني. ونصيدك الطاير يوقع، ونصيدك الطاير.